الله يرحمك يا حاج جمال عيسوي، الله يرحمك يا حاج صلاح عيسوي. سيبه الله يرحمنا ويرحم اموات المسلمين جميعا يا رب، حق سيدنا النبي وآل بيت النبي. الله يفتح عليك يا رب. لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه. الله اكبر. الله يفتح عليك. الله اكبر. ما شاء الله لا قوة الا بالله. الله يبارك لك. ما شاء الله. له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. جل جلاله. الله اليه راجعون. الله انا لله وانا اليه راجعون. اذكر الله. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه. والله معانا. اللهم صل على النبي. المنشاوي ما شاء الله. له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدع مع الله إلها آخر الله وما تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه. ولا تدع
له الحكم وإليه ترجعون. الله أكبر. أكبر عليك، الله أكبر، ما شاء الله عليك، أكبر عليك يا شيخ. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه وسلم. الله أكبر، الله عليه. خلق الإنسان من علق. الله سعد لنا طيب من أهل القرآن. خلق الإنسان من علق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. صل عليه، الله يفتح عليك. اقرأ باسم ربك الذي خلق. سيدنا النبي اللهم صل عليه. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله يفتح عليك. الزكي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل عليه. الله يبارك لك يا ابن شاول.